حبايبي، اليوم الفيديو راح يكون راح اسوي لكم اطيب اندومي ذقتوه بحياتكم. فيلا نبلش نبدي الفيديو. اول خطوة نقلي الاندومي. طبعا اجى ضباب على النقال وصار ضباب. راح تخلون اول شي الاندومي وبعدين تخلون فوق الماي حتى يصير هيك بسرعة يستوي. هسه راح نعمل معاكم الصوص. فيلا جبت لكم هاي التاول ما اريدها، يعني عيفتها الي. نحتاج للصوص عنده بصل مقصصة. هسه ما قصصته راح اجيب طاوة واحطن هذا بيه، طبعا اخلي بيها زيت، وهسه نخلي كاتشب. وهسه راح نجيب نكهة شوربة ماجي. يلا هاي وحدة طبعا نجيب من هون. هاي سنفتحها ولا ما خلينا، راح اجيب النكهة واحطن هيك صار شكلها النهائي ادمان.